شنو قلنا بغينا نفيريفيو ان هذه سي اون دونسيتي دو بروبابيليتي. اول حاجه قلنا سور اش بوزيتيف. sur l'intervalle moins l'infini 0 rend nul. Donc sur l'ensemble, intervalle. Sur A plus infini, 0, 1. F est positif. Car F est nul. Sur l'intervalle 0A, F de x égale 3x carré divisé par A au carré, donc positif. Bien. Donc, on a le problème de la positivité. Je vais la continuité. Alors, F, normalement, F est chenouilla. C'est une fraction rationnelle. Donc, c'est un polynôme déjà. Oui. Oui. X carré, normalement, la F de X, va être nulle. Elle a moins l'infini 0. Donc, on a F continue sur quoi? Sauf éventuellement, en 0 et en A. Mais là, je fais la limite à droite 0, ou la limite à gauche 0, ou la limite à droite A, ou la limite à gauche A. Alors, moi, existe. Donc, je dis ngolo. Donc, on a un problème de continuité par morceau. Bien. Je vais dire d'abord. Monsieur, je fais la limite 0 plus ou A. يلا ناصر بلاتي نسمعوا ناصر اش قال زيد. Monsieur, je fais la limite 0 plus ou 0 ou 1 moins ou il existe. ولكن تقدر تقول غير on a f continue sauf éventuellement en A 0 baraka. Mais خاص la limite ديالهم existe باش تكون par morceau. وهي كتكون لا ليميت راه باينه حيت هي بولينوم. لا ليميت عند 0 بلس كتساوي راه كاينه. لا ليميت عند 0 موان كاينه. لا ليميت في A بلس كاينه. لا ليميت في A ما كاينش مشكل. تقدر تكتفي غير بهذه. ولكن الا بغيتي تزيدها مزيان فين ما يبقى صافي. ملي تكون انت في الورقه بغيتي تبين جيستيفي لا كونتينيتي باغ مورسو ديالها صافي. ندوزو للكونديسيون 3. نورا عندك شي سؤال؟ نورا كاين شي سؤال؟ نقول لك زيرو. واخا. شنو كتسمى اكس كاري كار سي كونتينيو كار؟ شوف عافاكم. شوف الله يرضي عليكم ديزاكتيفيو لي مايك ديالكم حتى تبغيو تسولوا خدموهم باش ما يبقاش صداع. اكس كاري شنو كيتسمى؟ بولينوم. اكس كاري بولينوم. باش نديزاكتيفي لكم نتوما كاع النوتاسيون. ديزاكتيفي لكم مايك حتى تبغيو تخدموهم وديروا صافي. المهم صافي واخا. قلنا اش غنديروا دابا؟ قلنا غادي نمشيو بقات لنا الكونديسيون الثانيه. خصنا نحسبوا الانتيغرال من موال لانفيني حتى بيس لانفيني حتى نلقاوها واحد. ياك شوفنا يكون شي حد كيهضر معنا في الوغ. شحال غيبقى هاد الانتيغرال؟ هو الانتيغرال ما بين 0 لا و ديال اش؟ ديال اف دو اكس. لان خاصك ندوز التعليل راه كنزرب انا شويه. كار تبعوا المغاير اف est nul sur H sur moins l'infini 0 union A plus l'infini. Donc داكشي باش غتبقى هادي مزيان. واضح ياك؟ اللي عنده شي سؤال يسولني. دابا من بعد اش غنديرو؟ on va remplacer f de x la valeur ديالها اللي هي 3 sur A au carré fois x au carré. هذيك 3 sur A au carré راه غتخرج من الانتيغرال لأنها كونستونت. غنقلبوا على بريميتيف ديال x كاري. نتوما عارفين بلا x على puissance n البريميتيف ديالها راه هي 1 sur n plus 1 x على puissance n plus 1. هنا في البريميتيف غتبقى عندي هي 1 sur 3 x على puissance 3 entre 0 et a. مزيان. دونك فينالمون ملي غنبغي نحسب غتبقى عندي 3 divisé par a au carré
multiplié. Lorsqu'on remplace par A, on va tenir A au carré sur 3. Bien sûr, moins 0 غيمشي. ومن بعد الاختزال غتبقى واحد هنا لا. مزيان. غتمشي 3 مع 3 تمشي A carré مع A carré. صافي سي بيان ça marche. Pas de question؟ ايوا شي واحد ياكتيفي المايك ويدوي يقول لنا راه با de question. مسيو راه البريميتيف ديال وي لا صافي مزيان. سكت اتفقتوا عليا. زيد قول. بس ما جبتي ديك 3 راه غتبقى عندك في الاخر غير اكس اس 3 على ا اس 2. هذه شنو هنا شحال؟ لا هنا بلاتي انا غلطت. هذه راه اس 3 هذه. على ا اس 3 وهذيك وديك 3 وهذه غتمشي مع ا اس 3 3. غتبقى عندك هذه ا اس 3. غتبقى عندك اكس اس 3 على ا اس 3. ها ا اس يعني 3 كاين هنا. السيد راه ما فهمتكش شنو درتي. بغيت نعاود لكم شويه. راه خرج ا اس 3 برا. بلاتي وراه عارف خرجها. بلاتي ناصر شوف دابا عندك 3 انا غلطت الصراحه قبل دونك غنديرو 3 على ا اس 3 غتخرج مزيان. دابا غتبقى عندك بريميتيف ديال اكس كاري هي شحال؟ هي اكس اس 3 على 3. ايوا صافي راه سالينا. وهذيك 3 غتمشي مع 3. غتولي عندك شحال هي 3 على ا اس 3 هو ا ا اس 3 على 3. يوم ملي غتحسبوا غتلقى واحد. هذا غيتقسم مع هذا وهذا أنا درت واحد الطريقة أخرى. نعم درت واحد الطريقة أخرى. واخا قولي لنا. خرجت 1 sur A بلس 3 اييه وحسبت البريميتيف ديال 3 x au carré. ورا بحال انت الصح لا مزيانه. دابا هي جداد خرجت لك 1 sur A وخليو دابا عفاك. نشوف شنو دابا خرجت هذه وبقات عندها الانتغرال من 0 حتى ل A ديال 3 x كاري. دابا هذه بالنسبه لها هي ديريكتومون راه هي البريميتيف ديالها هي اكس اس 3 صافي. بالعكس هذه راه مزيانه راه خفات عليها الكالكول. هي 1 sur A على بيسونس 3 فوا A على بيسونس 3 تزلو هذه مع هذه تبقى واحد. مزيان سي بيان. وي صافي دابا لا كيسيون 1 f bien sûr هاد لا فونكسيون c'est une densité de probabilité. Pas de question? نو. يلا قال لك اسمي ندوزو لا كيسيون. وي هذيك 3 اكس كاري بريميتيف ديالها هي شحال؟ هي اكس اس 3. شكون اللي كيهضر معنا بعدا شكون؟ شوفاني شوف انا عاد جيتي على السلامه. ما يسلمك السيد. صافي مزيان. صافي ندوزو السؤال صافي الاخر. مزيان. Calculer l'espérance de x. ندوزو l'espérance de x. يلا عقلوا معايا الفونكسيون. انا غنمشي ناخذ بليس ديسباس. الوغ نشوف دونك دخلوا طلعت عندكم شي ورقه بيضاء لا؟ طلعت عندكم ورقه بيضاء ولا مازال؟ يس. يلا شنو هو l'espérance de x؟ إذا بغينا نديرو l'espérance de x خصنا نحسبوا الانتيغرال من موال انفيني حتى بلس انفيني ياك ديال x اف دو x. خصنا ملي نلقاو هاد الانتيغرال عاد نقولوا بلا راه x لا فاريابل x ادمين ليسبيرونس. حنا بالنسبه لنا هاد الانتيغرال اش غيكون؟ غادي يبقى هو الانتيغرال من 0 حتى a ديال x اف دو x. وصافي بوركوا؟ وي شنو هي لا ريبونس ناصر؟ علاش بقى هاد الانتيغرال؟ car f est nul sur moins l'infini 0 0 plus l'infini. Voilà, car f est nul a plus l'infini sur l'intervalle moins l'infini 0 moins l'infini 0 et a plus l'infini. l'intervalle a plus l'infini. Maintenant, on va remplacer f de x بالصيغه ديالها. وي غتبقى عندك هي 3x اس 3 على a اس 3. 3x à la puissance 3 divisé par a à la puissance 3 دي 2x. إذا لي كونستونت نخرجوهم على برا غتبقى عندنا 3 divisé par a à la puissance 3
وشحال هي البريميتيف ديال اكس؟ يلا نمشيو معايا اكس اس 4 على 4. هذه هي 1 sur n بلس plus 1 1 x à la puissance n plus 1. دونك غتولي عندي هنا هي شحال؟ هي 1 sur 4 x à la puissance 4 entre 0 et 1. إذا شحال غيولي عندي هنا؟ هي 3 divisé par a à la puissance 3. هنايا غتبقى عندي a à la puissance 4 divisé par 4. Voilà, après simplification, il reste 3 sur 4 a. Ça marche? Donc, conclusion, x admet une espérance et l'espérance de x doit هادشي اللي خارج ليهم. مزيان خرجتي هما عطاوك الفاريونس. واش قال لك؟ قال لك هذيك ليسبيرونس بعدا لا كيسيون. واش قال لك؟ نحسبوا ليسبيرونس هي الاولى هي 3 sur 4 ياك؟ مزيان نقدروا نختزلوا x مع x وبقى لينا 3x sur a على puissance 3. فين بلاص غنختازلوا؟ بس غادي نعوضوا في الاول. هذا لا لا قبل ما تدير لا بريميتيف لا تما شنو غتختازلي؟ نختزلوا x مع x عندنا 3x au carré و fois x. راه اي دو لا انت عندك 3x ياك 3x au carré على a à la puissance 3 وغادا تضربيها في x يعني باش تختازلي ميمكنش تختازلي صافي ماشي لتحت كون كان لتحت تقدر تختازلي ب x. Ça marche. دونك دابا طلبوا لنا ليسبيرونس ياك؟ دابا غادي ندوزو نشوفو نرجع دابا غادي نرجع فين؟ غادي نرجع للدوكيمون ياك شنو طالبين منا؟ قال لك montrer que la variance de x هي 3a au carré divisé par 80. يعني خاصني نمشي نحسب تاني لا فاريونس. اذا الا بغيت لا فاريونس شنو خاصني ندير؟ خاصني نحسب e de x au carré. المومون دوردر دو اكس كاري. المومون دوردر خاصنا نشوفو هنا انتغرال. ياك كيبان لكم هادشي اللي كنكتب؟ وي مسيو. x carré x. هذا ثاني من بعد ما غنديرو pour la même raison. Pour la même raison, car f est nul sur l'intervalle, غيبقى عندي هو من 0 حتى a هي 3 divisé par a à la puissance 3 وهنا غتكون عندي x à la puissance 4 دي دو x. مزيان؟ فينالمون غتبقى 3 sur 1 à la puissance 3 وهنا غتبقى primitive هي 1 اكس sur اس 5 5. على 5. دونك فينالمون اش غيبقى عندي في الحساب؟ غتبقى عندي هي 3 مسيو au carré sur 5. Donc, elle est finie. Maintenant, la conclusion, donc, x admet une variance dont f de x égale. Admet une variance et on a la variance de x, bien sûr, Égale l'espérance de x carré. c'est le moment d'ordre 2, les calculs, moins l'espérance de x, le tout au carré. Au carré. 3a aussi. Voilà. Le moment d'ordre 2, a au carré sur 5, moins l'espérance de x, parce qu'on y a 3 sur 4a. Yak, a au carré. Donc, 16 fois 3, ça fait combien? 16 fois 3. Fois 5. 48. 48 a au carré. Moins, شحال عندي هنايا؟ غندير 5 fois 4, ça fait combien? 45 a au carré divisé par 80. Donc finalement, غتبقى عندي هي 3, c'est ça? 3 sur 80. 3
A au A carré au sur carré. A plus 3. هادشي هو اللي مطلوب. Oui. داكور. إذا نرجعوا للورقة ديالنا. استاذ باش عملنا فين؟ ضرب هذيك شي هذيك اللي تحتاني. فين باش عملتي؟ كاري. وحدنا المقامات ماشي آه. عملنا. درنا ديك القضية ديال وحدنا المقامات. وحدنا المقامات. فهمتي دابا على بي بلس سي على دي راك عارف شنو كنديرو. هي هذيك ا فوا دي بلس بي ا فوا سي. دي موان بي فور بلس بي فور. صافي فهمتي لا فورمول. صافي. بيان. يلا دابا غادي نسد هادشي كامل، غادي نمشيو اسيدي فين نرجعو قلنا الدوكيمون ديالنا. باش نشوف انا علاش هادشي كيرجع عندي. دابا خصني نشوف كي غنديرو في النقص. كتسمعوني دابا؟ وي مسيو. واش كتسمعوني ولا لا؟ كنسمعوك. وقبل ما كنتوش كتسمعوني؟ لا كنا كنسمعوك غير كان صوتك تعاد جوج مرات. دابا بلاتي انا بغيت نحيد سميتو وشوف هو دابا غنهضر معاك واش كتسمعوني دابا. دابا كتسمعوني لا؟ كنسمعوك. الا كتسمعوني هضروا قول لي كنسمعوك. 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 كتسمعوني ياك نتوما؟ ولكن انا ما كنسمعش صوتكم. هضر عافاك شي واحد يكون هضر رشيد هضر نشوف قول شي حاجه. بونسوار كتسمعنا السيد كتسمعنا. واخا نقصوا. يلا نكملوا. قلنا غادي نرجعوا لا كيسيون. اش من كيسيون؟ 3. Montre que la fonction de répartition x donnée par. Donc خصنا نحدوا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. Oui. واخا. اذا غادي نمشيو ل notre tableau magique. Alors شنو خصنا نديرو؟ combien de cas 3 cas. 3 cas. ديجا ذكروني بلا دونسيتي بعدا شحال هي لا دونسيتي؟ La densité c'est 0 si x inférieur à 0. La densité كانت عندنا هي 0 si x est strictement inférieur à 0. À 0. 3x carré sur a au x carré sur a au carré. Non, sur Bien a sûr, au si plus. x est... Hein? Sur a au 3. Oui. Si x est entre 0 et a. وكتساوي حنا شحال؟ 0 si x كبر من a. دونك من هنا غيبان لنا ان السيبور ديال هذا شكون هي؟ هي 0 ا. داكور؟ هذه هي السيبور. اذا اول حاجه غادي نناقشوها دابا حنا عندنا السيبور ديالنا هي 0 ا. اذا شحال من كان عندكم؟ عندكم الكا الاولى فاش كيكون اكس صغر من الكا الثانيه فاش كيكون اكس هنا، والكا الاخرى هي فاش يكون اكس كبر من اكس كبر من ا. دا 3 كا. يعني كنشوفوا اكس ملي كيكون اصغر من اول اليمون في السيبور اللي هو هذا، وكنشوفوا اكس ملي كيكون وسط من السيبور، و اكس ملي كيولي كبر من اكبر اليمون في السيبور. دونك هنا غادي نناقشوا قلنا غادي نقولوا سي اذا كان اكس غرقت عند من 0 الوغ غتساوي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو اكس 0 il vaut mieux كتبوا هذه بعدا ياك وديروا هكا. هذه ديما فالابل هي probabilité d'ensemble فيد هي 0. دابا الحاله الثانيه نحيدوا عندنا دوك الحالات الساهلين هما الاولين. الحاله الثالثه 1 بيان x de oméga p de i p de oméga هي بي دو اوميغا سي بيان هي 1. يقين داكور. دابا غنمشيو للحاله اللي غيكون فيها سي اكس strictement inférieur à a ou supérieur ou égal à 0. Dans ce cas, la fonction de répartition de x, il y a la probabilité de x inférieur ou égal à petit x. يعني دابا حنا وصلنا للسيبور ياك.
Et on cherche à calculer donc x, je n'ai la probabilité que je compte x صغر من هذا. إذا il suffit d'intégrer sur quoi؟ دابا وصلنا للسيبور. وصلنا من ديك البلاصة اللي بالخضر. إذا وصلنا للسيبور. Donc قلنا il suffit d'intégrer de 0 à x. D'accord? D'intégrer quoi? La densité. ردوا البال هنا شونجي درت تي اف دو تي دي تي لأن عندي هنا x. من بعد شنو هي اف دو تي؟ هي الانتيغرال كونتر 0 و اكس. واحد عماد واش كاين ولا مشى؟ كاين واش تساقل؟ كاين وصل كاين تبع وصل. مرحبا. يلا إذا غتخرج لنا هنا عندي 3 سور ا على بيسونس 3. وآية الموحي كاينة ولا ما كايناش؟ كاينة بس نعم تبعه. مزيان. كبير هذاك الشحال مزيان. ياك مزيان غادي معايا. دونك هنا 0 اكس. ياك جو في رومبلاسي. دونك غتبقى عندي هنايا هي 3 سور ا على بيسونس 3 fois je remplace par x à la puissance 3 divisé par 3. وهنا عندنا l'augmentation. Oui. درتي واحد الحاجه درتي سي اكس اي اونتر 0 اي ا ستريكتومون يعني مازال ما وصلاتش لا. حيت فاش كتكون عندك صغر فاش كتكون عندنا انفيريور كنديرو هنايا بحال دابا هنا ستريكتومون انفيريور. دونك بقات لنا هنا خصها تكون سيبيريور لان زيرو ضروري يدخل هنا ولا هنا. ديما قلنا كنديرو هنا ستريكت ملي كنديرو سيبيريور كنديرو او ايكال. هنا لاحظ سيبيريور كاينه او ايكال وهنا اكس هو اللي كنديرو سيبيريور ايكال 0 كنديرو ايكال اكس ستريكتومون انفيريور ا 0 كنديرو ستريكتومون انفيريور ا صافي. وي دونك اش غيعطيني الحساب من بعد غتعطيني الحساب. وي في هاد الكا ما غنديروش من 0 جوسكا ا ومن ا جوسكا اكس. من 0 جيسكا ا من ا جيسكا اكس. علاش؟ لان انت اصلا شوف حنا دابا اش قلنا؟ حنا دابا اختارينا لي ليمون عندنا وصل مناش وصل من سيبور ياك. حنا دابا اكس كومبري اونتر يعني بغينا اشنا هي لا بروبابيليتي باش يكون اكس نورمالمون باغ ديفينيسيون. هادي اش كتساوي؟ هادي راه هي الانتيغرال من موال فين حتى الاكس باغ ديفينيسيون ياك ولا لا؟ ولكن حنا اصلا هاد لا فونكسيون ديالنا راه كتكون نول هنا. بدل اللود شويه هنايا. الا خدينا مثلا هنايا لا فونكسيون كتكون نول. اذا كان اكس من موال انفيني حتى 0 نول بمعنى من موال انفيني حتى 0 غتكون نول. اذا هاد الانتيغرال اش غيبقى لينا غير الانتيغرال من 0 حتى اكس. واش فهمتي ولا لا؟ وي فهمت مسيو. صافي. اذا نتوما علاش حيدنا من موال انفيني حتى 0 حيت لا فونكسيون نول وكتوقفي في اكس. مازال ما كنوصلوش ل لان ما كاينش عندنا الوسط. مازال كون كانت عندنا مثلا سيبور مثلا ضروري خصنا ندوزو على الا كانت شي فالور ابسولي ولا شي حاجه ديك الساعه غنديروها. دابا ما كاينش مشكل. دونك فينالمون شنو نكتبو هنايا؟ هي اكس على بوسونس 3 سور ا على بوسونس 3. ونكتبوها هي اكس سور ا لو تو على بوسونس 3. دونك فينالمون نكتبو الريزومي ديال دونك اش غتساوي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو اكس 0 سي اكس اي انفيريور ستريكتومون ا 0. بشويه عليك ياسين. قلت انا ياسين ناصر سي ياك قلنا سي اكس ستريكتومون انفيريور ا 0 ياك. وغتساوي شحال؟ x sur a à la puissance 3 Voilà, et x compris x sur a à la puissance 3 c'est x comprise entre 0 et a. Ou bien sûr غتكون واحد c'est x supérieur ou égal. Ça marche. مزيان. واخا نديرو هادشي اللي فاسي ونمشيو نرجعو للأسئلة ديالنا. دونك شنو دابا حنا عطينا ياك عطينا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. واش بقى لنا مازال؟ قال لك اسيدي on suppose désormais que le paramètre a est inconnu. ياك
et ensuite l'estimer à l'aide de deux estimateurs différents. Pour n entier séparé égale 2, on considère à cet effet un échantillon x1 jusqu'à xn de n variables aléatoires indépendantes et suivant toutes la même loi que x. بمعنى هاد les variables aléatoires ديال l'échantillon ديالي كلهم عندهم نفس la loi ديال هاد x. وهاد x اش كيهمني منه؟ ان ليسبيرونس ديالو ما تنساوهاش، خصها تلصق لكم في الراس شحال كنا لقيناها. هي 3 sur A sur 4 A. الفاريونس ديالو كنا لقيناها هي 3 sur 80 A carré. Ça marche. دابا ها هو الاستيماتور الاول اللي عطاوكم، شفتوه؟ صافي. هذا استيماتور قال لك اسيدي كالكولي ليسبيرونس دو Y ان. حنا نمشيو نحسبوا ليسبيرونس دو Y ان ياك؟ مزيان. اون ديدوير كو Y ان est un estimateur sans biais. ايوا اجي رجعوا معايا يعني شكون هي ليسبيرونس ديالها؟ يعني اش خاصها يعني ليسبيرونس دو Y ان شنو هو؟ L'espérance de 4 sur 3n x1 plus 4 sur 3n كتبين 4 التي sur 3 n la somme des x1 ياك؟ la somme des xn ولا i ولا شنو دايرين؟ i المهم دو 1 jusqu'à n. إذا غنخدموا لا لينياريتي ديال ليسبيرونس اش غتعطينا؟ هي 4 غنخرجوا 4 sur 3n فوا ليسبيرونس ديال فوا السيغما ديال ليسبيرونس ديال i égale 1 jusqu'à n ديال ليسبيرونس دو xi. اشنو خدمت هنا؟ خدمت لا لينياريتي دو ليسبيرونس. مزيان. لا لينياريتي دو ليسبيرونس. ياك؟ دونك غادي نكمل. دونك شنو غتولي عندي هنايا؟ غتولي عندي 4 sur 3n فوالا سوم. ما تنساوش ان لي زي اكس اي راه عندهم نفس لا لوا ديال اكس. اذا عندهم نفس لا لوا ديال اكس عندهم نفس الفاريونس، نفس ليسبيرونس نفس الفاريونس. دونك هذيك كتبقى كونستونت. دونك كتبقى هي 4 sur 3n fois multiplié par n fois 3 sur 4 n. شحال هنا؟ سي بيان. اذا دابا غنمشي نسامبليفي. دابا هاد غتمشي n مع n 3 4 غتمشي مع 3 4 مع 4 n غتمشي مع n. اشنو غنستنتجو؟ دونك l'espérance de yn est un estimateur sans biais égale A bêta. D'où yn est un estimateur sans biais. Estimateur sans biais de A. Ça marche? Voilà. Oui. Yalla. Maintenant, on va passer à la question suivante. La réunion قريبة تسالي. المهم monsieur. Oui. La linéarité de l'espérance مزيان. مثلا عندك l'espérance ديال AX plus BY plus CY. مثلا نديرو كاع بلس شي كونستانت لا بغيتو كاع ماشي فاريابل الياتوار. دونك بلاتي كاع نخرج حنا كاع في هاد لي ديتاي نديرو مثلا هادي اشنو غتساوي؟ espérance de x. دونك بمعنى هي A l'espérance de x plus B l'espérance de y plus C l'espérance de z. D'accord. دابا غادي نحاول دابا باش نكتبها لكم دو فاسون كوندونسي. دونك غادي نحاول نحيد هذا، نحيد هادو كاع نمسح هادو، غادي ندير نوطاسيون اخرى باش تشوفوها بلي سوم. مثلا الا كتبت هنايا A1 x1 plus A2 x2 plus A3 x3 كتساوي مثلا هي A1 l'espérance de x1 plus A2 l'espérance de x2 plus A3 l'espérance de x3. إذا بغينا نكتبو هادشي بلي سوم، هادي شنو هي l'espérance ديال la somme ديال AI xi pour i allant de 1 jusqu'à 3. هادي اش كتساوي؟ هي la somme ديال i allant de 1 jusqu'à 3 ديال AI espérance de xi.
دونك هذه لا لينياريتي ديال ليسبيرونس. شنو درنا؟ هذوك لي اي سو سون دي كونستانت، سيغما خرجت على ليسبيرونس مشى دخل ديريكتومون على الفاريابل الياتوار، بقى لاصق على الفاريابل الياتوار هذه. داكور واضح؟ صافي شكرا. نشكر على واجب. با كيستيون قبل ما ندوزو لا ريونيون الاخر؟ صافي. لا صوم عليهم بجوج. لا سوم اه ما فهمتش كيفاش لا سوم عليهم بجوج. بحال دابا كنخرجوا اي وكنديروا لا صوم ديال لي كونستانت كيخرجوا كيبقى عندك ليسبيرونس على الفاريابل الياتوار صافي. بحال مثلا الا عندك مثلا هنايا اسبيرونس مثلا ديال 2x1 بلس 1 sur 3 مثلا x2، شكون الفاريابل الياتوار؟ هو هذا. اذا ليسبيرونس كيبقى فقط على الفاريابل الياتوار x1 بلس 1 sur 3 l'espérance de x. صافي هذه اللينياريتي ديال ليسبيرونس. الوغ نمشيو للبروبليم ديالنا. اش كيقول البروبليم؟ دوزو اسيدي. قال لك اسيدي on note r indice a de yn le reste quadratique de l'estimateur yn. صومبيي كيساوي الفاريونس. قال لك اسيدي montrer que le reste quadratique de yn égale هذه، وحسب لينا ليميت ديالو. صافي. اذا نمشيو نحسبوه ولا نمشيو نحسبوه. دونك نمشيو واخا الا تقادت علينا لا ريونيون راه غنعاود نصيفط لكم اللين. دونك نمشيو نحسبوا لا فاريونس. دونك بما ان عندنا yn estimateur sans billet، de yn، دونك اش غنستنتجو؟ غنستنتجو ان لو ريسك كوادراتيك دو yn صومبيي دو yn. ها دو ا. لا وي لا غير غلط تما. دو ا بيان سور كي استيمي ا ياك. قلنا مادام هو استيماتور سون بيي دو ا، لو ريسك كوادراتيك غيكون هو الفاريونس، لان البيي كيساوي زيرو. دونك بالنسبه لينا لو ريسك كوادراتيك دو ان اش غيولي كيساوي؟ هو الفاريونس ديال شكون هو ان؟ هو 4 ياك 4 3 n fois la somme ديال لي زيكس اي pour i allant de 1 jusqu'à n. دونك غتبقى عندي هي 4 sur 3 n ياك كتخرج من الفاريونس. وهنا ثاني غيخرج عندي غندير سيغما من هنا حتى الان ديال الفاريونس دو زيكس اي. علاش؟ كار هذوك لي زيكس اي سون انديبوندونت. ومن بعد اسيدي غتخرج لنا هي 16 ديفيزي بار 9 ان كاري fois n fois la variance 3a carré divisé par 80. Et au tout calcul fait, ça va donner quoi? 5. Donc, il y a. Donc, je vais vous donc, on va le calcul. Hein. Donc, la réunion va s'arrêter. Ça marche? La limite, ça va être 0. صافي. لا ليميت ديالها ديال شي واحد 1 sur n. لا ليميت كونتون فيغ بلس لانفيني. وي هادي زيرو. دونك غندوزو من بعد لا ريونيون الثانيه ندخلوا لي نيجاتيف اللي بها ميتشي. سا مارش؟ وي مسيو. يلا راه غادي يقطع.